هاد الزياره ملكيه الله ييسر سيدنا وكنتمناو التوفيق للجميع. عاش الملك عاش الملك الله ينصر سيدنا الله ينصر سيدنا الله ينصر سيدنا. السلام عليكم. احنا مغاربه الله يخلينا ديما مغاربه وينصر محمد السادس. الله ينصر محمد السادس والله يجعل ربي يسهل علينا وعلى الشعب المغربي كامل. احنا معاون الحجاج، احنا عندنا مشروع معاون الحجاج. الله ينصر القياد ديالنا والجمعيات ديالنا راهم خدامين معنا مزيان. الله ينصر ملكنا والله ينصر ملكنا. وحنا كندعيو معاه بالشفاء العاجل ان شاء الله. راه كنبغيوه راه حنا كنبغيو ملكنا. عاش الملك. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا سكينة الزهور جينا في هذه المناسبة السعيدة فرحانين وتنوجد وفرحانين بهذه الذكرى وبهذا العرس الجميل فهمتي، باش الاستقبال ديال سيدنا محمد السادس نصره الله مع السلطة مع بمشاركة مع السلطة المحلية بما فيهم قائد بما فيهم باشا مقاطعة الزهور. وحنا من هذا المنبر هذا حنا فرحانين وهذا هو العرس ديالنا وتنقولوا عاش الملك وسيدنا. الله ينصرك الله ينصرك سيدنا الله ينصرك سيدنا الله يشافيك الله يخليك لينا فوق راسنا. وراك تاش فوق راسنا راك تاش فوق راسنا سيدنا. وتنحييوك وعاش الملك الله يبارك عمر سيدي. الله ينصر سيدنا هذا هو عيدنا. الله ينصره الله يشافيه الله يطول له عمره الله يخليه لنا مدى الحياة. السلام عليكم. كنحيي جلالة الملك وانا فرحانة بالزيارة ديالو باش نشوفو أول مرة. وعاش الملك عاش الملك عاش الملك وهذا هو العرس ديالنا. عاش الملك. السلام عليكم. بهذه المناسبة كنقول الملك ديالي الله يشافيه ويخلي لنا بالعمر حتى تفك راس المغاربة كامل. الله ينصر سيدنا ومرحبا به بمدينة فاس والله يطولنا في عمره هو وولاده وكلش. عاش الملك عاش الملك. زيارة مباركة وسيدنا الله ينصره والله يدخلوا علينا بالشتاء والمساء المزيانة. احسن شعور زوين بالنسبه لتلقاو سيدنا جلاله الملك محمد السادس وكنتمنوا الزياره هذه تكون شرف لينا مره اخرى ان شاء الله نولي تعزين نزور عسير. انا اخويا فرحانين وباغي نشوفوا الملك ومشوقين له والله ينصر سيدنا. السلام عليكم. تنشكروا سيدنا على هذه المجهودات اللي دار معنا وتنطلبوا منه يزيدنا هذه البلاد القدام وشكرا. اليوم نهار مبروك علينا الزياره ديال سيدنا الله ينصرو ورحنا فرحانين به والله ينصرو والله يجعل ربي يشافيه ويعاونه ويسهل عليه. ورحنا نفرحوا له بزاف. رحنا اليوم جينا نشوفوا هذه الزياره ديالو ورحنا متشوقين ليه بزاف وكون هذه الزياره تكون معاوده ان شاء الله ان شاء الله مبروكه علينا وعلى الامه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والله يعاونكم. السلام عليكم ورحمه الله. انا سعيد العمار في مدينه فاس ولد المدينه القديمه وهذا نهار كبير بالنسبه لنا بقدوم صاحب الجلاله الله ينصروا لهذه المدينه هذه سعيده وتنتمناو له الصحه والتوفيق وطول العمر. وعاش الملك وعاش الاسره العلويه وكنتمناو من المسؤولين ديال هذه المدينه هذه يعني يديروا شي التفاته بسيطه يعني لواحد الفئه معينه ديال الصناعه التقليديه هنا بمدينه فاس اللي غاديه في التدهور. وعاش الملك وعاش جلاله الملك الله ينصر سيدنا. حنا فرحانين ان شاء الله بالزياره الملكيه اللي غادي يزور سيدنا لمدينه فاس والاخص المدينه القديمه. وحتى ولدي حتى هو فرحان بالزياره الملكيه. قول عاش الملك عاش الملك ولدي تخي بيان والله ينصر سيدنا وعاش جلاله الملك. والسلام عليكم. السلام عليكم. بمناسبه حلول صاحب جلالة مدينه فاس بمناسبه التدشينات تتشرف جمعيه الانوار الفاسي بتقديم اسماء عبارات الولاء والاخلاص للسده العليا بالله. وحنا كساكنه مدينه فاس ومقاطعه المدنيين بالخصوص وحي عين قادوس عين هارون بورنيات حيوات فاس الضيعه بارتي باس بن دباب نحتفل بقدوم صاحب الجلاله والله ينصر سيدنا. واحد جوج ثلاثه. اولا بسم الله الرحمن الرحيم كنشكروا سيدنا على هذه المبادره هذه اللي دارنا. وعاش الملك وبيسنا هذه الناس كاملين هادو. وحنا كفرقه الانوار نشاركوا معكم هذا الشيء هذا. وعاش الملك. حنا فرحانين بهذا الاحساس ديال سيدنا الله ينصرو الله ينصرو الله ينصر الجوله العلويه ديالنا الله ينصرو. السلام عليكم. حنا فرحانين بهذه الزياره الملكيه اللي
نلتقيو بنا سيدنا، وكنتمناو الزياره ديالها تستمر علينا وتبقى دائما على طول السنوات القادمه، وكنشكرو على المشاريع اللي كيقدم لينا. والله ينصر سيدنا والله يطولنا عمره. انا كنتكلم باسم واحد الجمعيه كندير فيها كاطار مكون، كنشكر سيدنا وكنتمنى المشاريع ديالنا تكبر تكبر وتكبر وتكبر في منطقه فاس. وشكرا لجلاله الملك، شكرا وعاش الملك.